انا مبسوط قوي ان احنا خرجنا. ايه الامر ده؟ والله وانا مبسوط. هو انا ما سالتكش انت متجوزش حد دلوقتي ليه؟ والله ما لقيتش بنت الحلال، بس شكلي لقيتها يعني. الله ايه ده؟ ايه هي ده؟ دي صاحبك اللي مين انت دي؟ نازل معاه؟ اي استنى افهمك. طب فهمني ايه؟ ايه ده؟ مين دي يا حسن؟ انا بنت الحلال. لا اختي. بتزعق لك ليه؟ معلش اختي بتزعق لي، اختي حقها تزعق لي. اختك؟ بس عشان ممكن تضرب. دي زميلتي في الشغل، دي السكرتيره. سكرتيرة ايه؟ اقول لها ايه؟ طيب ماشي، عشان دي مراتي الاولى، دي مراتي الاولى ودي مراتي انت ما الثانيه. كنتش فاهمني كده على فكره. انا خارجه معاك على اساس ان انت مش واحده بلاش الفضايح ده؟ دي، بلاش. انت لسه شفت حاجه؟ لينا لا بيت. انت مجنون على فكره يعني. لا انا هقف، يعني. انا هقف، انا عايز اتكلم. انا دلوقتي راجل البيت. لا أنا انت لازم تتكلم بقى عشان ما ينفعش كده والله. انت اهدي يا حبيبتي، انا ما تخافيش. انا حبيبتي ايه بس؟ انت بتقول عادي، مراتي، دي عادي. مراتك. دي كانت مراتي. كانت؟ انت بتقول تانية. هطلقك دلوقتي. طلقني دلوقتي ده بدفع يا حبيبي المؤخر اللي عليك. ايه ده مؤخر ايه؟ ما هو في مؤخر، معلش هدفعه ونتجوز. مش انت بتحبيني؟ يا ابني احبك ايه بس؟ انت متجوز، انت طيب. مش فاهم شكلك. بس اسالك انت في حد في حياتك ولا لا؟ عشان هو انا لازم اسالك انا السؤال كتوم، ده انا بالظبط كتوم يعني؟ كتوم بطبعي. مش كتوم انت ايه عارفه؟ بس؟ لا انا مش عارفه حاجه، انا بكتشفك طب النهارده. صلوا على النبي. 1 2 3. ايه ده؟